زاهية زاهية شوية زاهية. وين رفيقته؟ تركها بالعتمة لوحدها. قلبي حسسني في شي غلط صاير بهالبيت. ماتت قتلوها يا حرام ملا موتي. هيدي البنت اللي شفتيها فايتة لهون؟ ما بعرف شو جابها على بيتنا، حرام. مش مرت ابنك؟ حياتي ما شفت المخلوقة اللي بيسميها مرته. البرنيطة. شو بقى؟ في شي ناقص بالبرنيطة. وهيك قالت زهية لمروان نجار، الأربعاء 9:30 المساء على الجديد.